بلاد حباها الله أمنا وكعبة، بلاد حباها الله أمنا وكعبة، يصلي إليها الناس فرضا محتما، وآياتها ما دام للناس قبلة، بها بينات تنثر الأفق أنجما. مقام خليل الله فيها محجبا، مقام خليل الله فيها محجبا، ومشرب إسماعيل من بئر زمزم. ومن أمها من أي قطر وبلدة، ومن أمها من أي قطر وبلدة، ومر على الميقات لبى وأحرما. وفيها مقامات وفيها مشاعر تبيض وجه الكون فخرا مسلما. ولو عرف الإنسان حرمة أرضها تأدب فيها، تأدب فيها، تأدب فيها واستقام وعظما.